بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وآل محمد. مرحبا حبايب، شلونكم؟ ان شاء الله الكل بخير وبأفضل حال. طبعا اليوم رجعت لكم بفيديو جديد. اليوم الفيديو راح اسوي وياكم التمرية، راح نحضرها ان شاء الله رمضان، وراح اشارككم يومي. ان شاء الله تستمتعون بالفيديو وخليكم ويانا. هنا أنا اول شي هنا عندي چيس مال تمر، فقلت ليش اخليه وكل سنة اخذ من عنده ويدمر المكان، فطلعته هنا وجبت الصينية وراح افلسه كله، حتى شنو اسوي كور ويعني نحضره ان شاء الله رمضان. اسهل واحسن انه يعني نجهزه من هسه. طبعا هاي الكمية كلش كبيرة، چيس كبير شفتوه، كنت حاطته بالثلاجة، فقلت يعني ليش اخليه بالثلاجة واظل كل ساعة مطلعه من عنده، خليه افلسه ويكون احسن وانظف. هنا أنا عندي التمر وحطيت هذا بالغلاية دهن، وحطيت دارسين مطحون، وحطيت هيل مطحون، وخليته شوية يحمى على النار، ورشيته على التمر حتى شنو أبدي أفلس التمر. إذا تحبون تخلون زبد هم كلش طيب، يعني يخلي التمر وهم يسهل التنظيف مالته. يعني هسه أني من خليته وقمت يعني أفلس بيه النوة يعني على السريع يطلع، لأن لا عبالكم يعني كلش يتعبوا هاي، لا، بس لأن الكمية كبيرة فأخذت من عندي وقت. طبعا هنا أنا مو كلها سويتها على الكاونتر، أخذتها يعني بالقاع قعدت وكملت الكمية. أحسن شي يعني تفلسونه من هسه وتجهزونه، تخلونه بحافظات حتى يفيدكم يعني للكليجة، يعني بس تفلسونه. وهمته رمضان إن شاء الله نسوي بالسمسم، بالبغراش، إذا تردون بالبسكت تطحنونه وهمته تسوون على شكل كوار، بالمكسرات، يعني أي شيء أنتم تحبونه تسوون بيه أفكار إن شاء الله رمضان. وإن شاء الله مستمرين بباقي التنظيمات والتعزيلات لشهر رمضان، فخليكم وياي وخلوا لايك إذا لسه ما مخلين، وإذا ما مشتركين بالقناة اتشرف باشتراككم ومتابعتكم للقناة. إن شاء الله الفيديوهات الجاية هم راح نشكل زينة رمضان. وهنا طبعا فاصل ونواصل، رحت هنا أطبخ، فرحت قلت خلي أنقع التمن، ويعني أنا كل ساعة أروح يعني أقضي حاجة وأرجع يعني أكمل الكمية مال التمر، لأن قلت لكم الكمية كلش كبيرة. فهنا أنا نقعت التمن، راح أسوي كبس وراح أطبخ مرقة بانية مجمد، المرقة البانية مجمدة، فعالسريع يعني راح أطبخها. فأني يوميا أحضر شي من هاي التحضيرات رمضان، فمثل اليوم سويت التمرية، جهزتها هاي الكمية الكبيرة وحضرتها رمضان، وغير يوم أحضر غير شغلة، مثلا أغسل البردات أو أشيل الفراش مال يعني الشتوي، أو أغسل الفراش مثلا، أو يعني أنظف أي تنظيفات عندي إضافية، الكاونتر، غير شي مثلا. وأني يعني أدخل هاي الأشياء الإضافية أثناء التنظيف اليومي الاعتيادي، هم يصير أحسن وهم تتراكم علينا الشغل. فهنا جهزت البانية، هنا حطيت هاي البانية المجمدة. هنا راح أنظف الخضرة وأغسلتها هنا بالملح وأنقعها شوية تقريبا 10 دقايق بالمي، وبعدين أرجع أغسلها ونروح نتغدى، وبعدها نكمل باقي الشغل مالتنا. وهنا استوت عندي المرقة، شوفوا شلون شكلها، وسهمكم إن شاء الله ألف ألف عافية. وهذا التمن هنا كبسته، وخلصت الغداء وياكم. نروح نصب ونتغدى، وبعدها أكمل الشغلات اللي علي. فهنا يعني قلت لكم أدخل يعني يوميا شغلة بيومي، يعني شغلة إضافية أو طبخة إضافية، التفريزات يعني رمضان، أو يعني غسل أو أي شيء، حتى شنو ما يصير عندنا تراكم بالشغل. هنا راح أسوي وياكم الدليمية ونروح نتغدى. هنا بعدها ورا ما خلصنا غدا والحمد لله والشكر، خلصت عجينة التمر. شوفوا التمر شلون الكمية مالته يعني صارت أقل، لأن فلست من النوة مالته. وشوفوا الطراوة مالته. إذا يعني أنتوا تشتغلون إيديكم يعني قامت شوية تلزق بالتفليس، تخلون شوية زيت بإيديكم حتى يسهل التنظيف مالته. يعني زيت أنتوا تشتغلون تبللون إيدكم بالزيت. هنا أنا بديت أكور بيه، وهنا عندي هاي الحافظة الكبيرة حتى اخلي بيها التمر واحفظه. هنا نص عندي سمسم، سهيته بالنار شوية بدأ يتحمر وخليته. وعندي هنا اللب غراش، يعني راح اسوي نص قسم من هذه اللب غراش وقسم من السمسم. انتو شو تحبون، يعني تغلفون التمر او تعوفونه عادي وتخلون عليه راشي، بعد هاي الرغبة ترجع لكم بهذا الشكل. كمية كلش حلوة سويتها وضميتها، وقسم من عنده خليته يعني بدون سمسم حتى اخليه للكليجة اذا اعتاز من عنده. وكتبوا لي انتو شنو حضرتوا رمضان، شنو جهزتوا، شنو سويتوا تفريزات، خلصتوا تنظيف لو لا. احب اسمع ارائكم بالتعليقات، اكتبوا لي شنو سويتوا، وان شاء الله انا هم راح اشارككم الايام الجاية، اخر يعني لحظاتنا ويا بداية رمضان. راح اشكل الزينة وهم راح اسوي شوية تغييرات بالمطبخ، ان شاء الله كلها راح اشاركها وياكم. قلت لكم احب اسمع ارائكم بالتعليقات. ولهنا طبعا وصل الفيديو للنهاية. هاي الكمية اللي خليتها، فلستها وخليتها بدون سمسم، وراح اضمها اذا اعتاز للكليجة او خلصت هذه الكمية هم ارجع اسوي من عندها. وهاي الكمية سويتها طبعا ما مبينة كلش كبيرة، بس هي بالحقيقة الحافظة كلش كبيرة. وهسه راح اغطيها واضمها، وان شاء الله نصرفها برمضان، وسهمكم الف الف عافية. وصلنا لنهاية الفيديو، مع السلامة.